وادوية التهاب، شو عندك اعطيني، خلينا نعمل يعني. دخيلك يا دكتور، جوزي شقت ثيابه كله؟ دكتور جوزي نبيل شقت ثيابه، شو وضعه شو اخباره؟ والله ما بعرف. شلون ما بتعرف؟ وانت دكتور؟ انا دكتور بس ما بعرف شو وضعه، ما اجتني الطبلة لسه. وينه هو؟ ملقح جوا، فوتي شوفي. شو خليني؟ نبيل حبيبي شو طمني، شو صار معك؟ قولي مرحبا بالاول. شو اخبارك؟ ما بتجاوبك لتقولي مرحبا، شو فايتي على خان؟ أنا آسفة يا جماعة، بس من لهفتي ما انتبهت. حبيبي شو أخبارك؟ ما بقدر أحكي لك، بستحي. من شو بتستحي؟ بس نطلع من هون ونكون لحالنا بحكي لك شو صار معي. امتى يعني؟ بس نروح على البيت خلص بعدين بحكي لك. لما حبيبي تحكي لي شو صار؟ من غير ما تحكي لها، ما قالت مرحبا لأنه are you foolish؟ Yes. مرحبا أستاذ نبيل. أهلين دكتور، تفضل، فاتحين مضافة نحن هون. هي مرتك هي؟ ايه مرتي. بيهون عليك؟ قالت لي غليظ، أنا غليظ شي؟ لا تحرجني.